نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية. سلام سلام، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وتكونوا كامل بخير. واليوم باذن الله حبيت نوجد معاكم لقمة الباشا على الطريقة التركيه. هذه المرة ما درناهاش ب la vanille، يعني بدانا نديروها بيضة بلا vanille. اليوم راح نديروها بذوق الكاكاو ولا بذوق الشوكولا. وصفه بزاف سهلة بزاف بنينه، donc تبعوا معايا la recette تاعنا. هنايا في لتر تاع حليب حطيت 6 مغارف كبار يكونوا معمرين مليح تاع نشا، ولا كاس اللي يهز 240 مليلتر تاع نشا. نزيدوا لهم 4 مغارف كبار تاع السكر، انه ما حبيتهاش حلوة بزاف تقدري ديري حتى 6 مغارف كبار تاع السكر ولا كاس تاع اللي يرفد 240 مليلتر. donc لهنا راح نزيد عليهم السكر كما راكم تشوفوا، الكاكاو. هنا الكاكاو انا راح ندير 4 مغارف. الكاكاو هنا راح يكون بني، ما ديروش هذاك الكاكاو اللي يجي noir، parce que راح يجيكم مر من بعد. par contre هاد الكاكاو كي تشموا ريحته déjà تلقاو ريحته مليحة. donc انا حطيت 4 مغارف كبار كيما راكم تشوفوا. هنا اللي تحبها تكون بيضة هنايا تحط la vanille. donc راح نخلط كلش بارد في بارد حتى وين ن confirmer bien باللي هذاك الكاكاو راهو تحل ونشا تحل في الحليب، السكر بدا يذوب في الحليب تاعنا باش نحطوه على النار. donc نحطوه على نار متوسطه ونبقى نحرك حتى وين يعقد الخليط تاعي. voilà هنايا حطيته على النار، راح نبقى نحرك كما راكم تشوفوا حتى وين نحس الخليط تاعي عقد. surtout كي يبدا يغلي faut نبقاو نحركو باش من بعد ما نشا هذاك ما يتلمش في بعضه. voilà هنايا حركتها كيما راكم تشوفوا هي سخونة، رايح نزيد عليها اي نوع من الشوكولا اللي تكون عندكم. انا عندي شوكولا هذه تاع الطلي، donc راح نزيد شوكولا تاع الطلي. زدت قيس مغرفه كبيرة معمره مليح تاع هاد الشوكولا. bien sûr كان عندك شوكولا هذيك تاع الحب ولا هذيك تاع الطابل حطي واش حبيتي، même si bébé chocolat حطي واش حبيتي. donc لهنا حطيت كيما راكم تشوفوا مغرفه كبيرة معمره مليح. راح نكمل نخلطها مليح مليح في الخليط وهو سخون باش تذوب لي ليه الشوكولا تاعي، وراح نخليها à côté شوية بين ما نوجد لها ال noix de coco تاعها. وهنا في بلاطو كيما راكم تشوفوا رشيت noix de coco، درت طبقه لاباس بها تاع noix de coco. donc خليتها كيما هكذا وجبت الخليط تاعي وسيحته فوق noix de coco كيما راكم تشوفوا. حطيت هذيك المغرفه برك باش noix de coco ما يطلعش في الخليط وتبقى كل طبقه وحدها. donc نقعد نمشي كيما راكم تشوفوا على الوجه كامل تاع البلاطو تاعي. هنايا البلاطو تاعي ما هزيتش القياس تاعو، mais تقدري ديري اي بلاطو حبيتي، juste راح تجيك انت كيما تحبي، تجيك خشينه ولا تجيك رقيقه. voilà هنايا تشوفوا نمشيه مليح مليح ونخليه حتى وين يبرد خلاص، يعني حتى وين confirmer باللي برد. ما ديروش كيما انا ما خليتوش برد مليح، ما خليتوش جمد مليح وزربت ليه قصيته، non نتوما خليوه حتى يجمد مليح مليح. donc لهنا بعد ما جمد راح نخليه à côté ونجي نوجد الشونتي تاعي. donc انا حطيت كيله تاع الشونتي مع ربع كيله تاع الحليب، الحليب لازم يكون بارد. راح نطلعهم مليح مليح في بعضهم كيما راكم تشوفوا، وراح نزيدهم كطبقه ثانية فوق الخليط الاول. voilà هنا راح نزيدو، شوفوا لهنا قلت لكم ما خليتهاش جمدت لي مليح مليح، donc نتوما كنت تخليوها مده لاباس بها. خليتها انا يا ربي ما جاتش وقيله نص ساعة برك، نتوما خليوها يعني مده مليحة ولا حطوها في frigidaire parce que انا خليتها على برا. donc راح نمشي هذاك الوجه تاع الشونتي كامل على الطبقة الاولى تاعي كيما راكم تشوفوا. مشيوها غير بالعقل باك كي تكون لكم جامدة bien sûr مش راح تتخلط لكم ولا تخافوا منها تطلع لكم ولا، mais bon مشيتها كيما راكم تشوفوا. essayit كيفاش نعدلها مليح مليح. وكنكهه اخيرة هنايا تقدروا ديروا واش حبيتوا، يعني تقدروا ديروا اي نوع من المكسرات كان عندكم، كاوكاو، جوز، لوز، pistache كيما حبيتوا، ولا تقدروا ديروا اي نوع من les fruits اللي عندكم. donc انا هنا درت ال fraise كيما راكم تشوفوا، قطعته رقيق ورشيته على طبقه تاع الشونتي. وفي الاخر راح نقص لقمة الباشا تاعنا. شوفوا كيفاش راح نقصها هنايا، انا خيرت نقصها كيما هكذا باش نرولي كل طرف وحده. bien sûr تقدري ديريها من الاول على papier cuisson وتروليها كامل في بعضها، mais خيرت نديرها هكذا باش تجيني بزاف سهله، surtout مي شفتها باللي مازالت ما جمدتليش مليح، وانا زربت درت لها الشونتي ودرت لها ال fraise من فوق. donc قصيتها كيما هكذا وراح نبدا نرولي بالطرف. هي bien sûr قلت لكم كي تعود لكم جاهزة راح تجيكم بزاف سهله، راح تترولي لكم ليه ليه. donc لهنا بديت نرولي غير بشوية بالطرف برك، ونزيد لهم الشونتي ونحط directement في الطبسي. parce que شوفوا هذاك نزيد لهم في ال noix de coco غلط. شوفوا هذاك ال noix de coco كامل اللي يبقى، bien sûr راكم رايحين تعاودوا تهزوه تعاودوا تيوتيليزيوه مرة واحدة اخرى. et voilà هذه هي ال résultat تاع نهار اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم la recette تاعنا تاع نهار اليوم. نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية.